فلاون، السلام عليكم. ان شاء الله تكونوا كاع بخير. ان شاء الله كنتي في la vidéo ندقلو بخير وعلى خير. اليوم ندير لكم بريوش roulée، ان شاء الله تعجبكم. كنتي تخدم la brioche roulée س نوتيلا، ان شاء الله تعجب. داين انو المقادير يعني les ingrédients اللي نبخا من حاجة غير سهل مليح مليح. c'est une recette تقديمت مليح مليح. كسختي تورا la nostalgie سمكتي دين يوتيوبرز س la brioche هينيا mais كثختي مليح تخمي دين بريوش ضد العليت. Alors ني غاس والله ما خدم غاستي المواطنين غير يخدم كيزيك. ان شاء الله تعجب العليتي ال goûter الوراش les complètes ساعة غيفكي ساعة ثملالين ساعة en plus économique. نروح للمقادير. عندي 500 غرام فرينه، عندي بيضة واحده، من بعد عندي بيضة اخرى بصح نديروها في la dorure من فوق. عندي شوية ملح، عندي شوية vanille، عندي zeste تاع ال citron، عندي مغرفه كبيرة تاع يعني قشور قارص، عندي مغرف ونص تاع خميره الخبز ولا مغرف كبير. اذا كانت سخانه ديروا مغرفه برك، الشتا راهي جاية ديروا مغرفه ونص. عندي paquet la levure chimique. هنا عندي sucre cristallisé، normalement تندار ب sucre glace، ما عنديش sucre glace، ديروا sucre glace 75 غرام. انا هنا درت 80 غرام، 80 غرام تاع sucre cristallisé. دوك نديروه هنا في الحليب. عندي 4 لتر تاع حليب دافئ، دوك نديرو هذا السكر داخل. عندي مغرفه كبيرة تاع زبدة والنوتيلا bien sûr. هادي الا ما عندهاش نوتيلا pardon نديروها بال chocolat fondant. اذا حبيتي ديري chocolat fondant ولا crème pâtissière. تدعيو داس تقبيلي سي غرض الفرينة، سي شوية الملح، vanille، قشرة القارص، سي ثاغ دوز قلنا ثاغ نجاوت ما يحمل الحال خدمة ثاغ نجاوت نتونت وعراك ناغ ثاغ نجاوت دوزكن ما يصمد الحال. سي ثاملالت، سي paquet la levure، سي 4 لتر نوفكيا حما معنا ماشي لحماينك مليح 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 moyen كان. سي غدينيا normalement sucre glace ثاني ساعة sucre glace تخدم 75 غرام. نكيغو سي على sucre glace خدمة سكر رينيا normal خدمة 80 غرام سكر normal l'équivalent 4 غنجاوين دوزكن 4 مغالف كبار ونص تاع السكر هذا. عندي ذي سعير تا غنجاو تنقرانت la margarine تملل تاهي تخدم غير سفلى سيزوغا. سعير ثاي نوتيلا ثينو سعر نوتيلا ماكسون ثينو سعر تستخدم la chocolat normal سفتي طبلة شوكولا تسكري تدخل ثم بعد تزمت المراحل. نكي غادي نروي المقادير هي السكر هي غنخدم هكا وليت ها هاد السمير غير ذا باش هادي فسيه voilà يلا السكر ها تربيع ها تاهي باش هادي فسيه باش تغمى راك نيا يفكي يحمى يحمى ماشما راهو دافيه حليب دافئ. voilà voilà انا نخلط المقادير تشوفوها من بعد كيفاش نكملوها. شوفوا البنات كيفاش جات العجينة تاعي تلصق. شوفوا نخليها ترتاح ومن بعد نوليو نشوفوها كيفاش نكملوها. شوفوا البنات العجينة تاعي كيفاش خليتها ارتاحت ومن بعد ديغازيتها. دوكا نزيد نديرو لها هكذا شوية تاع ندخلو هكذا شوية بشوية حتى نكمل. شوفوا انا نكمل هذيك الزبدة اسك ما تقال راسك هي شطو حنا مارغرين غتعركها حاشا ما تفوك تجرضني غتاليه. نخليها ترتاح pour la deuxième fois ومن بعد نشوفوا كيفاش نكملوها. شوفوا كيفاش جات كي درت لها هذيك الزبدة ولات très lisse هكذا. انا هكذا نخليها ترتاح pour la deuxième fois ومن بعد نوليو نشوفوا كيفاش نديروها. مي تعرف خاص الدهن نيا مارغرين الدهن ثم موكا كتلقوها نتسفلا اي راه تريختي ميدا كان نديكو شي تعريها يتعرف هكنيا تورا تغمر سكرا هكا سونات تجي غتاليه. pardon كي خمرت لي العجينة ديغازيتها ومن بعد درتها هكذا بالحلال. هاي هاو الحلال الحلول تاعي رقتها هكذا شوفوا. من بعد درت لها نوتيلا من الفوق. دوك نلويها هكذا. كيما ال biscuit roulé. شوفوا نروحو غير بالعقل، لازم نديرو نحيو هنا deux doigts منا، deux doigts منا، منا تاني ما نوصلش النوتيلا حتى للفوق. انا خمغاس نوتيلا تجي غاس مكان ازال سيني ضوضنسا سيني ضوضنسا سيني ضوضنسي بساون ذا غاس الدور، ومن بعد تندورا كاين ال biscuit roulé. ومن بعد مكيا خدمة ساغ المولاي خدمة وقت كان المسكوتشو دياس ونكتب لك ندق ديما شحال سنايا mais ينفع العالي مليح مليح يسوى ياك العالية الدورة غادي غدا ومن بعد تقلا وتتسمع مكاس نكمل نكاثر الدورة من ال roulé ومن بعد نقل. انا شوفوا البنات كيفاش جات البغيوش تاعي، قصيتها درت لها شوية sucre glace. بعد ما درتها البيض هذاك خليتها تخمر داخل هذاك ال moule، ومن بعد طيبتها في ال four، حمرتها من الفوق. دوكا درت شوية sucre glace. انت واش تحب واش عندك. شوف شوفوا كيفاش جات كيما biscuit roulé. شوفوا جا روعه، ها راهي سخونة حتى sucre glace بدا يذوب. هلا شوفوا كيفاش جا، ما نقدرش نمسها راهي سخونة. ان شاء الله تعجبكم طريقتي. الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله.